مرحبا بكم الناس الكل في اللاباب تاعي. اليوم باش نرجعوا في فيديو جديد نتاع ريفيو صغيره. كنت تفكر وقتها خديت البوكس تاع دوفبور لا توب سايد في الاحمر، وبعد ما جربتها طلعت ما تمشيش وعاودت رجعتها حسيت وبعثها للساب. انتر طون قالوا لي مشكل تاع كولور، حاسين عندهم خاطر لهم الكغي والكحله. يكون انتر طون شفت اللي فما عاودوا جابوا من كلكو بوكس، عملت طلب للتراي فما خديتش توب سايد، رجعت هذيك وخديت بوكس اخرى كولور احمر. حبيت نبدل شويه كولور، ناخذ كولور احمر، قلت نحطها مع السيكات الاحمر اللي شفتوه في الريفيو الاخرى. اليوم نشوفوا مع بعضنا البوكس هذايا. مازلت ما حليتهاش، كشتي تو برك نحيت الفيلم بروتيكتور اللي لا يباع اول ما حليتهاش. فوالا اليوم نعملو ريفيو صغيره دوكو على البوكس هذايا ونعطيكم رايي واحده واحده. الو نبداو بشويه بشويه. جينا في باكنجي كيف نكايا تشوفوا هكا ظاهره، تديروا عندكم انديس كبير ياسر. شنو هي البوكس هي اللي هي من مارك دوت مود. دوت مود ماركه امريكانيه مصنوعه في الصين، ماركه امريكانيه معروفه. تعجبني ياسر. كانت عندي قبل عندي ريبور لو بيتري في 2 من عندهم هما، عجبني ياسر الريبور هذاك. اليوم قلت خلينا نشوف البوكس هذايا و باش نعمل ديكو ريفيو على البوكس هذايا. وخديت معاه زادا لو ريبور، انا ريبور نشوفوه المره الجايه في الريفيو جوست اللي بعد هذايا. نورمالمون نعملها ديريكتور بعد نشوفوا شنو الريفيو شنو الريبور هذايا. فوالا نبداو بشويه بشويه. ديكو باكاجي اكزامبل اكحل كيما دوت مود كالعاده معناتها غير دو سبيسيال. فوالا مكتوبه من تالي شنو فما في وسط الباكو. على جنب لو موديل un petit indice. Voilà, du coup comme ظاهرة بي اف وهوني تلقى لا كولور هكا، كولور احمر خديتها. فوالا هذا نحلو الباكو كاس نورمالمون تاك نوسع بيلي معاه. فو ميو يدخل يبدا كاس كيما هكاك تحلها ديريكت تطيح. بسم الله. هذا باب شنو هي هاد؟ تقول شنو هي فيه شويه بشويه. اي فوالا هذه لا بيت تفرجك الزين تاك. الوغ شنو نلقاو فيه؟ نلقاو لا بوكس بيان سور. هي لي تراس هذوما صغرونا كومباكت على الاخر ياسر صغير بارابور وين ما شنوش بحذايا بيه. اسي بارابور للبولس تي اصغر منها، اصغر من بولس اكس، اصغر منها. هذا باهي نحط البوكس دو كوتي كمل نشوفو شنو يفهم في الباك ومن بعد نرجعو له. حتى الباكاجينغ تاعو تحفونه. بون باش نبدو الفونكات هذايا شنو نلقاو؟ شويه تيحني زاد نبداو نلقاو ماداش فيه دوت مود. هذا كل شيء في الديتاي. يعجبني في دوت مود هما لي ديتاي وفات كل شيء. شوف حتى كنسوني غافي محلاها. بسم الله شنو هي. نبداو بشوي بشوي. اول حاجه نلقاو سيرتيفيكا دوبليسيتي كيما في توسكي لي باك الكل معناتها الباكاجيك الكل تلقى فيهم حتى باش تاخذ حاجه اوكازيون ولا حاجه ديما تثبت في النمرو هذايا اللوتاني اللي نورمالمون تلقاه هوني كتشوفوه هكايا. فوالا 4 5 31 4 5 31 ديكو هنا واضحه. شنو نلقاو اخر؟ نلقاو هذايا الفاسيكول صغير يفهمك كيفاش تعمل كيفاش شنو الكرون وكل شيء قداش منوات ونفسركم بشويه بشويه بعد. هذا نحطو دو كوتي. هذا شنو هي وارنينغ كي هذوما جو كخوا كلي يلصقو ديك حكيت فيها تاك وهذي يرجعوه 10 سنة بيهم دو كوتي. نكملو بعد نلقاو لو كابل USB
USB. Tac. نلقاو هذايا لايتنينغ تاع ايفون. هايتو ديكو كيفاش نشارجيو. اوكي. USB نحيو هذايا نفيت الادابتاتور هذا كل هذا. تاك فوالا وين يتلقى بيه اليو اس بي سي. فوالا فوق نفيت نتاع اللايتنينغ تحته يو اس بي سي. اوكي والله سي بيان في حتى لي ديتاي في الحكايه هذوما سي بيان. بون هذا نحطوه دو كوتي نشوفوه. تاك ونلقاو البوتل الثانيه اللي هي نورمالمون تلقاها البوتل الثانيه كاع الكولور نتاع البوكس. معناتها كي خدت البوكس زرقاء تلقاها هذايا زرقاء، تلقاها دوغي تلقاها صفرا شويه في دوغي. وشنو هي فما كحله تلقاها زاده كحله البوتل. معناتها هذه البوتل الاولى. والبوتل الثانيه هكا ديما توت فاسون تلقى البوكس البوتل الاولى كيما البوكس، البوتل الثانيه تلقاها ديما هكا بيضه معناتها ترونسبارونت. فهمت؟ فوالا هذايا شعلنا نورمالمون فما شيء اخر سي بون. ديكو نستعمل هذه خير. بون فيغا. تاك هذه كل ما شحشتنا بيه نحطو دو كوتي. بون نبدا نحكيو على البوكس. كيما قلت لكم ريت البوكس كيفاه صغرونا بالكل، طحفونا ياسر يعني يدي صغير اون بليس. تاك شو محلاها فيها الكرافيور هوني كل شيء. نبداو بشوي بشوي. الهوتور نتاعها 82.10. البروفوندور قداش بروفوندور يا ربي 28.15 واللارجور 49.5. خليها هي كومباكت وخفيف اون بليس 118 غرام. البحر نتاعها من غير اكيو من غير اكيو. البوتول فيها ما فيهاش ليكيد. من الفوق نلقاو تي بين 510 بلاكي اور مونتي سور ريسور. باش يولي فلوش مع دريبر ولا الاختيار اللي تحب عليه انت. البوكس هذايا تمشي مع 3 اكيو 18650 20700 et 21700. نشوف هذايا نجرب بيه 21700. الوغ بيسونس نتاعها تمشي من 5 وات من 5 وات حتى تكشي 100 وات. بونس كون اسي دو بيسونس باش تعمل لي مونتاج اللي تحب عليه. من قداش من اوم حتى اوم مينيموم 0.08 اوم ماكسيموم 3 اوم. فوالا البوتاي المسومبل في قبل في الميكانيك في الدوت سكونك ميكا ترفع 12 مليلتر مع جبده. هذا يمسومبل 8 مليلتر جو كخوا 8 ولا 10 ولا نسيت. فوالا حاسب. الوغ من الفوق نلقاو لو بين كيما قلت لكم بلاكي اور محلاه. لو بوطون فيه كل كرافيور غادي يصغرونا ليتا ياسر تحفون. ديما عندهم لو سوسي دو ديتاي هما. هذايا واحدة تاع ليكرون. هذه مفيهاش نو سي بون توجع طيب. اي فوالا هذايا كروسو مودو ملوطة. شوف نلقاو مكتوبة ديزاين باي دود مود ان كاليفورنيا. ما دير شي هذه ماشي. فوالا نحيو الباب الاولاني هذايا. فما دو اون فيت. فما باب من هنا واختيار صغيرة من هنا. باش نحيو فما اسباس صغير تحط ضفرك تك تنحي. الوغ تلقى فيه 3 ايمون جو بونس كو سوليد سوليد. شنو نحس هذايا يمكن الادابتاتور الداخل. فوالا تلقى فيه 3 ايمون تاك تاك. هوني كرافي دوت مود بلاصه تاع ليمون. نلقاو لا بوتول اللي قلت لكم عليها هذيك هي ترونسبارونت. فوالا ما جو بونس كو باش نحط الاخرى. فوالا بيتو كيما مش كيما البولس اكس وقتها فيها هاك البلاستيك الصغير اللي طالعه وفما بوانت هكا تحط فيها هذايا. حطوا فيها ان بتي جوان لداخل هكاك ما فماش فويت فما حتى شيء. فوالا اون بليس البوكس كي تحطها تاك سوا معناتها شاده بالكدا ما تحركش البوكس ما تحركش. فوالا نحيو البوكس نحيو البوتل هذايا. فما في الواحد الاولاني. الثاني كيما لاحظتوا هكايا ما فماش لي بوطون برا. وفات البوطون مخبيين لهنا ولا تحت هذايا تاك. فوالا هكاكا سو كيفي معناتها ديزاين سامبل ايبيغي على الاخر.
فهمت. تاك نحيو واحده كيف كيف تروازيمون نلقاو ليكرون هوني التلفز لهنا سافا توشي اليو اس بي تيب سي ولا نلقاو الادابتاتور هذايا نحاول نحيي من غير ما نقاو عليها. الادابتاتور هذايا تاخذ عطوني نوريك كيفاش في قبرك تاخذ 18650 الادابتاتور تاع 18650 تاخذ 18650 تاعك هوني ريتها بلاكيور هذايا فيها دو ترو تلقى فيها لي دو ترو دوكو تلقى لو ترو نتاع الديغازاج تحط البلوس لوطا تاك ومن بعد تحط على روحك تحط البلوس اللوطا معناتها في البوكس والموان فوق معناتها كي تدخل تحط على روحك لاكيو. هذايا اللي عنده كان 18650 انا عندي خاطر مثلا 700 نجربها بها. هذايا هو الادابتاتور نحطو دو كوتي تاك باش شدنا بيه. اش نلقاو اخر نلقاو بلاصه لاكيو دوكو لو موان من الفوق بلوس من اللوطا سي بيان في تاك نلقاو لا لونغيت هذايا شو كذا السوسي نتاع الديتاي ريتا. وي باغ كونطخ وي كان نعملو اللونغيت هذايا اللوطا خير خاطر هوني فما لو موان البول نيجاتيف محطوط سي روسور دوكو كي باش تجبد هكايا من الفوق تقلعك يمكن البين تخاف عليه هذاك كون جات اللوطا خير موان تجبدها من اللوطا هوني تاك تسلق ديريكت. وي سي ان بتي ديتاي معناتها مي بون سي با غراف فوالا. نحطو لاكيو تاعنا لو موان با دوكو في الباتري سيسون ما حاجتكش بالواحد ستاندار هذاك اللي نحطو فيه 18650 الموان الفوق تاك بوزيتيف اللوط وتشعل فوالا كي نبداو حاضرين. بون ان بتي ديتاي زاد توا نخمم فيه قلت توا سيبوزون معناتها هذاك نسكرو الباب هكايا نسكرو الوحده هذيا البارتي هذيا هكايا المشكله معناتها حتى كي باش تبدل باش تعمل الريغلاج نتاعك نتاع البيسونس بعد تبدل دريبور ولا حاجه معناتها باش تبقى اوبليجي باش نحي الوحده هذيا باش تعمل الموديفيكاسيون نتاعك هوني موديفي لا بيسونس ان فيت. هذايا يمكن يقلق شويه مي بون انا دو فاسون لقيت لها حسابها باش خديت لها دريبور اللي هي بركه ما عادش نحركو. الوغ نبداو نحلو البوكس 1 2 3 4 5 هذا ديجا محلوله. بون نرجع نحلو 1 2 3 4 5 فوالا يخرج لنا شو الكروم محلاه هاك حل والفون تاعو دوغي اون فيت يتعرفونا شو محلاه فرشمون على 100 عجبتني ياسر فوالا. شنو باش نلقاو بون هذا المود واتاج فاريابل باش نبدلو ندخل المنيو بلوتو 1 2 3 تاك ندخل المنيو. شنو باش نلقاو المود بويسونس 1 2 3 بويسونس. لو مود باي باس ديما نستعملو انا احسن حاجه نحبها معناتها عندك الفاب نتاع الميكانيك باغ بلوس عندك البروتيكسيون تاع الالكترونيك معناتها باي باس الكيرف هي كل تنفسكم شنو من بعد اني تي هذوما كل كونترول دو تمبيراتور اني و تي و اس اس كل كونترول دو تمبيراتور. وعندنا السيتينغ بارامتر تاك نفاليديو بالبوطون تاع الفاير تدخل نلقاو عملنا نرجعو سيتينغ تاك بلاك تيم جولد تيم en fait c'est les couleurs نتاع l'écran يتبدل تاك blue thème ouais j'aime pas trop red thème ouais يمكن تيفاني بلو نو purple thème كيف en fait هما بدهم لي زيكرون نتاع لي كولور نتاع لي بوكس اللي خارجين دوت مود وهذايا ملتي كولور en fait خليت هكا وهكا. انا احسن واحد عجبني ذوري هذايا باش نخليه مش خايب يمكن حتى على كتاب معناتها البوكس كحله يمكن يخرج عالمي عليها. فوالا هذوما خلينا نكملو كيرف حقا هذيك حكيت لكم عليها 1 2 3 كيرف تاك. هذا الكيرف هذايا اون فيت تعمل كيما تعمل بخيت عرفت تحب تقوي بار اكزومبل من الاول تنزل على البوطون فاير والموا فوالا تشوف هاك الوات تكلينوتي هذيك وتبدل تحب تزيد مثلا في هذايا تبدل
تاك تحط مثلا 60 واط من الاول، فهمتني؟ من بعد تعدى اللي بعد تنزع الفاير باش تعدى لك الوحده اللي بعد هذيك اللي تاع تحط بدل كيف معناتها تنجم تعمل البريت من الاول يعطيك 60 واط من بعد تطيح معناتها تحطها تخليها كونستونت في 50 باغ اكزومبل. هذايا كي نعملوها لا بليبار دو طون كي تبدا عندك ريزيستونس معناتها في ديزل فيل كبير معناتها تحب له بيسونس من الاول باش يسخن، و تحب بيسونس باش يسخن و تعطيه ضربه قويه من الاول من بعد تولي واحده معناتها واتاج كونستون، فهمت؟ بون ما نستعملوش برشا كيما قلت لكم نستعمل بلوتو الباي باس، مي بون نرجعوا على الواتاج. هذايا سي بون ما عادش نبيه. نمشيو للي بوتول. الوغ فما عندنا وحده هكايا فيها البيبيت هذيك معناتها تشد من هنا تك، خاطر تشد من هنا فيها ليكيد يطلع لك الليكيد الفوق، تشد من هنا تحاول تحلها خاطر مكبوسه ياسر دقيقه بركا فيت خاطر قدامي الكاميرا. فوالا تحل هكايا قدامي تخبيه بلوتو صعيب ياسر نشوف بالكدا. فوالا تجبد تلقى البتي تيوب هذاك ديجا مقصوص، تعبي الليكيد نتاعك وتسكر. بون انا ولا ما نعرف قلت نخلي هذه ولا نحط هذايا ولا ما نعرف. اي برا نحطو الحمراء، نحطو الحمراء. وهذا بيان سور البوت الثاني توقعت لك دو ريشونج تنجم تحط فيه ليكيد تهزها معاك تسكرها هكايا توفى الاولى داك تحط الثانيه تحط الواحد البوشون تسكر تبرانشي خويا تحط الوحده. حتى فما حتى دوت مود مكتوبه هوني ريتها. فوالا بون باهي خلينا نحط ليكيد. شنو نحطو ليكيد برا نحطو نحطو كانولا. هذا وريتكم مرة أخرى تك نحطو كانولا نعطيوها ضربة هكايا 8 ميل نورمالمون بريفيرونس منعبيوهاش برشا باش من بعد كي نغطسو فيها الوحدة مي تطلع شوية ليكيد ديكو نقراو حسابنا باش كي يطلع الليكيد ما يخرجش على البوتول معناتها. فوالا البوتول نتاعنا حاضرة، خلينا نحطو عليها السكات الغالي. السكات فوالا تك ممكن واحد ياخذ لها بيوتي رينغ هذاك اللي بروتيجي لا بوكس باش كي تدور وتحل ما تجرحهاش، ميم سي الالومنيوم الومنيوم انوديزي ما تخافش عليه برشا. سي نجم يتجرح مي بون ريزيستون كمان. نحط البوتول نتاعنا تفقد مسكر ولي تاك ترانكيلمون تاك ما تتحركش جمله البوتول تحفنا برشا. باهي اي فوالا يعطينا كمان يخلي شويه تراس تاع لي دوا عندي ليكيد وكل شيء. نحي الدوكا نتاعو نعمل طلة نشوف اسكو بارفي سا سكونت بيان يطلع ليكيد بكدا. ايوا كيما قلت لكم ريت قبيله قلت لكم على الباب هذاك تو باش نعمل موديفيكاسيون تي اوبليجي معناتها باش نحي الباب هذايا. شنو نكتب لي نشوفوا بعضنا كتب لي نيو سي نوفو كويل قداش نحطو برا نطيحو شويه كمان قبل رياكتيف على الاخر شيبسات. نزيدو نطيحو شويه كمان نشوفو واش تعطي. الله فوالا هذايا المود واتاج عادي. من بعد نجرب باي باس ونقول لكم اسكو كومون سا سو كومبورت او نيفو رياكتيفيتي. فوالا نعطيوها ضربه نشوفو. رياكتيف على الاخر حتى شوف تو ما ننساش تاك ça sera encore plus réactif مع الباي باس. vas-y نحط لكم باي باس كيما قلت لكم تدخل المنيو 1 2 3 تاك باي باس. باي باس ما عادش تحققهم هذوما بيسكو معناتها لا كيو
يتصرف par rapport à votre résistance en fait. هو اللي يصايب واحد من غير ما تبدل، ما فماش موديفيكاسيون معناتها، فهمت. دوكو لازم تعرفوا بالكدا لا لوا دوم اللي وريت لكم المره الاخرى في الفيديو، قبل ما تستعملوا لا كيو مود باي باس معناتها، قبل ما تستعملوا لا كيو والريزيستونس تاعكم معناتها باش تعرفوا قداش لازمها ريزيستونس بور شاكا كيو تستعملوا، فما حسبه تحسبوها صغيره تعرفوا بها. تنجموا ترجعوا لي فيديو القدام تلقاها في لي زاكيو، حكايه لي زاكيو ولي بازيك اون فيت، البلاي ليست تاع لي بازيك. لا اله الا الله محمد رسول الله. بون دقيقه باش نرجعوا شويه ليكرون باش نلقاو فيه، نلقاو لي وات فولت اوم لا ريزيستونس، الوقت نتاع لا ديرنيير بوف، و هوني الفوق ادروات نلقاو قداش عندك معناتها شارج في لاكيو، والمود en haut à gauche, mode bypass. D'accord? C'est simple, en fait, simple et efficace. Voilà. On va dire comme réactivité de le bypass. Tac. يعني عجبني ياسر ما bypass. كنت قبل جربت الميكا من هذاك التيوب هذاك تاك با يلا. En plus la bouteille ماهيش سوبر برشا، ماهيش فيهاش برشا ريزيستونس، تحفونها على الاخر. Le switch parfait. Liquide, parfait. Dripper, parfait. Setup, parfait. يمكن لازم نشوف دي بتيب دوري بدا لونه يعطي رابيل دوت مود هذايا ريتها. فوالا هذايا هي البوكس تاع اليوم. نعملو بتي ريزومي، نحكيو شنو يعجبني وشنو ما يعجبنيش. الوغ عجبني ظاهرة، شنو عجبني شو البوكس محلاها، لي فينيسيون اكسبسيونيل دو شي دوت مود، moi j'aime bien. simple efficace. كان نحبوا نلوجوا حكايه معناتها هكا ولا هكا نقولوا كيفاش معناتها لازمك تنحي على شاك فوا الباب هذايا صغرون باش بافوار اكسي او بوتون ايسي يمكن. مي ابخي تنجم زاد نجم نقول لك هو نقول لك انت تحط هكايا معناتها عندك ستيل ايبوري، ايبوري على الاخر تحفونه سامبل كواكو لي بوتون ما نعرفش كان نجمو نحطهم لهنا ولا شي با، مي نجم نقول لك ايبوري تحفونه، هي مش تحفونه على الاخر كوم ديزاين. ايوا تنجم هذايا قد يجري 24 تنجم توصل حتى شي 25، تنجم تحطو حتى تو 25 جو كخوا هونيا كواكو ليميت 25 يمكن واه يمكن يجي قد خاطر واه فما شويه بلاصه كمان. شنو هي حاجه اخرى ما عجبتنيش شويه الحكايه نتاع لاكيو هذيك، خاطر توا كي باش تجبد لاكيو باش تجبد لهنا باش يمكن تتقوى على البين سيغ ريسور هذاك نيجاتيف تقوى عليه فورس. دوكو ديما نحاول نجبد من اللوطه بيان سور اون فيزون اتونسيون ما تنحيش الكلبراب هذاك نتاع لاكيو. لي بوان بوزيتيف على ما عجبتني الديزاين، ليكرون هذا تحفون ياسر، البوسيبيليتي اللي تنجم تبدل ليكرون معناتها تبدل الكولور بلوتو تاع ليكرون انت والواحد نتاعك انت والدريبور، تنجم تاخذ دريبور كولور دوري ولا التيم تحطو فوق زاد سافا. انا ما نكذبش عليكم نقول لكم الفيديو الجايه خديتو احمر زاد كيفها معناتها لا ميم كولور في الاحمر. فرانشمون عجبتني ياسر كومباكت البوكس تحفونه معناتها فينيسيون عالميه. ابخي نوتر بوان نيجاتيف هو لو بري، البري دوت مود ماك تعرفوا البري غاليه كوميم 129 euros je crois pour une box pour la Dotsconk 100 watts. Faut savoir aussi les fameux Dotsconk Mecha, dans les 74 euros à quelque. Je préfère l'électro باش نجم عندي بلاج نتاع واتاج اكثر، ونحب اكثر هيك نبدا نفابي معناتها ما نحبش خاطر كي تحط في الميكا ونتفابي بشويه بشويه لاكيو قاعد يفرغ معناتها وتطيح البيسونس، فهمت، خاطر لاكيو يمشي يفرغ بارابور ريزيستونس تاعك تطيح البيسونس نتاعو معناتها ما تبقاش فد بيسونس ا لون تيرم، فهمت. الوغ كو الالكترونيك سي توقف فد بيسونس من بعد يفرغ تعاود تشارجيه على روحك كالعاده معناتها غير سبيسيال في الالكترونيك. الوغ هنا سي ان كو دو كور فرانشمون عجبتني ياسر البوكس. ما ظهرليش كان باش نخرجها فرانشمون ما كو نخرج بها لبرا معناتها
اما كنت تاخذ لها ان بتي كاش ولا حاجه كاس واحده صغيره تحط فيها خاطر نطلع فماشي دي فويت. Non, c'est bon, tout va bien. Voilà. La vape est lisse, le mode bypass, تعجبني ياسر. يعطيك قداش توا 3,77 فولت. لاكو خاطر الواتاج ماشي يتحرك لاكو جوست لي فولت. قد ما يتيح لاكو من الشارج قد ما الفولتاج يتيح معناتها تفيق به انت بشويه بشويه ما عادش فما برشا فابور ما عادش فما رياكتيفيتي. فوالا هذا الريفيو الصغيره اليوم على لا دوسكونك 100 وات. بوكس تحفونه برشا. Après, il faut payer le prix aussi, le prix de la qualité. Voilà. En plus, c'est super. Tac, j'ai une idée صغيرة كيفاش تحفونه ياسر. Quoique, bon, حتى هوني معناتها كان باش تكون كي سافا صغرونا مي بون. ممكن كان جات لهنا خير هكا باش تكون كي لهنا تاك. مي بون سا باس. فوالا. المرة الجاية إن شاء الله باش نعمل ريفيو على ان دريبور دو شي دوت مود زادا. نخرجها جوستومون الفيديو بعد الفيديو نتاع البوكس هذايا نعطيكم رايي فيه. اي فوالا ان شاء الله à la prochaine. Bon week-end, voilà, bonne journée, voilà, bonne semaine et bonne vape à tous.